السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو كمان شال مستطيل. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم، وبإذن الله هنشرح مع بعض كمان طريقة التشبيك وبتكون باستخدام غرزة الحشو. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية ببتدي أكون 4 سلسلة وبقفلهم بدائرة، بسيب مسافة بسيطة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. علشان نكون سلسلة بيكون عندك على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4. هسيب آخر 3 سلاسل وأروح لأول سلسلة، بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، هسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. كده اتكونت معايا دائرة مكونة من 4 سلاسل. لو حابة تبتدي بدائرة سحرية مفيش أي مشكلة. هبتدي أشتغل سلسلتين، وبعد السلسلتين هبتدي أشتغل غرزة عمود بلفة. السلسلتين مش هعتبرهم أي حاجة خالص يا بنات، تمام؟ هعتبرهم مجرد سنادة توصلني للغرزة اللي هشتغلها. وباخد سلسلتين وبعد كده هروح اشتغل 3 غرزة عمود بلفة. نعمل مراجعة سريعة كده على العمود. معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة وحلقتين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقوا 2 اسحب الخيط واخرجي منهم. كده عندي عمود 2 3. دي كده تاني مجموعة، هاخد سلسلتين مسافة 1 2، بدخل تاني اكون مجموعة رقم 3 فيها 3 عمود، 1 2 3، سلسلتين 1 2. المجموعة عندي كده 1 2، ودي رقم 3 رقم 4 1 2 3، سلسلتين 1 2. وطبعا المجموعة دي كانت عندي لسه ما كملتش، باقي فيها ايه؟ انا اشتغلت فيها عمود بلفة واحد بس، السلسلتين مش بنحسبهم من العدد، فباقي ان انا اشتغل كمان عمودين في نفس الفراغ 1 2. وبروح لأول عمود، السلسلتين ماليش علاقة بيهم، أنا بروح لأول عمود تحت حرف الفي، بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين اللي هي الزاوية، أنا ببتدي أشتغل شغلي داخل الزاوية. هرتفع سلسلتين زي ما احنا شايفين، وهبتدي هشتغل داخل الزاوية. بقى هنبتدي نكون داخل الزاوية. بصوا السطر الأول عندي أهو، داخل الزاوية بكون عمودين سلسلتين عمودين، وبعد كده باخد سلسلة اسيب تحتها عمود واشتغل في العمود اللي بعده عمود، واخد سلسلة واروح طبعا اسيب تحتها عمود واروح اشتغل في الزاوية. تعالوا نروح نشتغل في الزاوية كده عمود سلسلتين 1 2، وكمان في نفس الفراغ هو 2 عمود 1 2. طيب يا رندا، كده باقيلي حاجة في الزاوية دي؟ باقيلي عمود هشتغله هنا في نهاية السطر. ليه؟ لان الزاوية عندي عمودين سلسلتين عمودين. احنا كده اشتغلنا عمود. هتقولولي والسلسلتين؟ نتجاهلهم تماما وبكرر كلامي علشان بيجيلي اسئلة كتير لما بشتغل بالطريقة دي، بتقولولي يا رندا ان السلاسل دي بتكون حاجة معانا من العدد. لا والله مش من العدد. هبتدي انا دلوقتي اشتغلت الزاوية بس ناقصها عمود، هاخد سلسلة وهلف الخيط على الابرة، سلسلة هسيب تحتها عمود واروح اشتغل في العمود اللي في المنتصف عمود واحد بس، بعد منه هاخد سلسلة وهسيب العمود واروح اشتغل الزاوية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. كده 1 2 2 سلسلة 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 عمود. طيب كده وصلنا للمجموعة اللي بعدها، سلسلة هسيب تحتها عمود واروح للعمود في المنتصف اشتغل عمود، سلسلة هسيب العمود ده واروح بردك داخل الزاوية اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر نفس الكلام ده لغاية ما اوصل لنهاية السطر. ما ننساش ان في نهاية السطر بشتغل عمود في الزاوية طبعا تاني لان كان ناقصنا عمود. هكمل وارجع لكم. كده رجعت لكم في نهاية السطر. طبعا اشتغلنا فوق العمود اللي في المنتصف عمود وسلسلة. هروح بقى للزاوية. احنا طبعا في الزاوية بنشتغل عمودين سلسلتين عمودين، اشتغلنا العمودين وسلسلتين وعمود، يبقى باقيلي عمود ولفة واحد. وبروح فوق العمود الاول اللي اشتغلته السلسلتين بتجاهلهم، اقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بردك ببتدي من الزاوية، همشي بمنزلقة لغاية الزاوية زي ما احنا شايفين،
برتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هما لا شيء معي. هبتدي اشتغل عمود، سلسلتين، عمودين، 1 2، وكده يبقى باقي بردك في الزاوية دي عمود بنشغله في نهاية السطر. اول عمود بيقابلني تحت بشتغل فوق منه عمود بلفة 1. تمام، يبقى انا هنا في المكان ده بقى عندي 3 عمود، عمودين الزاوية والعمود الاول ده. هاخد سلسلة والف الخيط على الابرة، هسيب العمود التاني وهسيب السلسلة وهروح للعمود بقى اللي كان عندي هنا لوحده في المنتصف، اشتغل عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ كده، عمود 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، باخد سلسلة، هسيب سلسلة وهسيب عمود واروح للعمود الاخير من الزاوية اللي تحت، اشتغل عمود 1 بس. بنوصل لسلسلتين الزاوية تاني، برجع اكرر عمودين، سلسلتين، عمودين، 1 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 و2. تاني برجع اكرر العمود اللي جاي، اول عمود من المجموعة اللي عندي. بصوا يا بنات، المجموعة اللي عندي تحت اهي، عمودين، سلسلة، عمود، سلسلة، عمودين. اول عمود بشتغل فوقيه عمود زي، باخد سلسلة، بلف الخيط على الابرة، بسيب العمود، بسيب السلسلة، وبروح في العمود في المنتصف اشتغل عمود، سلسلتين، عمود، 1 عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 1 عمود. بعديهم باخد سلسلة، بسيب تحتها سلسلة والعمود ده، واخر عمود بروح اشتغل، ومن غير ما اخد اي سلاسل بروح للزاوية اشتغل عمودين، سلسلتين، عمودين، وبكرر لغاية ما اوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر طبعا ما ننساش العمود الاخير اللي بيكون عندي في الزاوية. بكمل وارجع لكم نشتغل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، طبعا بعد ما قفلت بمنزلقة في اول عمود اشتغلته، بمشي بمنزلقة كمان لغاية الزاوية، وبكرر 1 2 سلسلة، عمود وسلسلتين، 1 2، وكمان 2 عمود داخل نفس الفراغ لتكوين الزاوية الأولى. وفي نهاية السطر بيكون فيها عمود بنكمله في نهاية السطر. طيب كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت عمود، سلسلتين، عمودين. هيتبقى عندي هنا بقى من تحت اول حاجة هتقابلني 3 عمود، هشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم بالظبط، مفيش اي اختلاف. 1 2 3. طيب هنا في المكان ده بيقابلني سلسلة، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلة. هاخد سلسلة واحدة بس، هسيب السلسلة والعمود اللي هو طبعا الزاوية اللي تعتبر عندي حرف الفي دوت او الصدفة الصغيرة. فوق السلسلتين هكون غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود، بعد كده باخد سلسلتين، وبعد كده بكون غرزة بوب كورن تانية مكونة من 5 عمود، وبعد كده باخد سلسلة. تمام، هلف الخيط، هدخل داخل السلسلتين اشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 و5. كده اول غرزة بوب كورن. بسحب بقى الخيط لفوق، بعد 1 2 3 4 5 عمود، بنزل تحت حرف الفي لي، ادخل واسحب الحلقة دي من تحته وبقفل بسلسلة، وباخد سلسلتين مسافة 1 2، يعني كأنك بتشتغلي 3 سلاسل. بس احنا لا، لازم طبعا نحدد هي ايه، نعرف السلسلة دي بنقفل بيها، والسلسلتين هما المسافة. ادخل تاني في نفس الفراغ، اكون 5 عمود، 1 2 3 4 5. خلصنا. نسحب حلقتنا لفوق، فاول عمود بنزل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة دي من تحته وبقفل بسلسلة، وباخد سلسلة مسافة. السلسلة طبعا الاولانية انا قفلت بيها، والسلسلة التانية هي المسافة ما بين الغرزة دي والمكان اللي اروح اشتغل من تحت. انا بسيب طبعا العمود وبسيب السلسلة زي ما سبت على اليمين بالظبط، وبروح لل3 عمود هما اللي بشتغل فوقيهم 3 عمود، 1 2 3. وصلنا تاني للزاوية زي ما احنا بنشتغلها، 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود، 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 2 عمود، 3 عمود هيقابلوني بشتغل فيهم 3 عمود، باخد سلسلة، غرزة بوب كورن، سلسلتين، غرزة بوب كورن في نفس الفراغ بنفس الطريقة، باخد سلسلة، وبعد كده بروح اشتغل 3 عمود واكرر الزاوية 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكرر نفس الخط اللي احنا اشتغلناه او الجانب دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني ونبتدي السطر الجديد مع بعض. هنا طبعا مشيت بمنزلقة لغاية الزاوية، سلسلتين، وبشتغل عمود، سلسلتين، عمودين،
وفي نهاية السطر بنكمل عمود عشان نكمل الزاوية. هنا هبتدي اشتغل فوق المكان عندي هنا، هناخد فوق العمود الاول سلسلة، هلف الخيط، هسيب العمود، هروح اشتغل عمود في العمود اللي بعده، هاخد سلسلة، هسيب عمود، هيتبقى لي عمودين هشتغل فوقيهم عمودين، 1 2. تمام يا بنات. طيب هنا دلوقتي هاخد سلسلتين، 1 2، وهروح فوق السلسلتين اللي هما ما بين غرزة البوب كورن دي والبوب كورن دي، بنزل اسحب الخيط واخرج، معاكي حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. تاني اكرر سلسلتين واروح اشتغل اول عمودين من الاعمدة، 1 2، سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمود، سلسلة، هسيب تحتها العمود ده واروح اشتغل الزاوية، عمودين، سلسلتين، عمودين، 1 2 1 2، سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ، 1 2. تاني بكرر، هاخد سلسلة، هسيب تحتها اول عمود واروح لتاني عمود واشتغل عمود بلفة، 1، هاخد سلسلة تانية، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل العمودين الباقيين، 1 2. هنا خلصت العمودين، باخد سلسلتين، 1 2، باجي فوق السلسلتين اللي عند غرزتين البوب كورن بعمل غرزة حشو، سلسلتين مسافة، هنروح لأول عمودين نشتغلهم من الأعمدة، 1 2، سلسلة، هسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل الزاوية، عمودين، سلسلتين، عمودين، وبكرر زي ما احنا شفنا في الخط ده او الجانب ده، بكرر كمان الجانبين الباقيين وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة وبنروح للزاوية بمنزلقة كمان، ونبتدي نشتغل سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمودين، 1 1 2، كمان عمودين، 1 2. خلاص بدايتنا معروفة، وختام السطر بيكون بيختم بعمود بلفة في نفس الفراغ. نبتدي هنا زي ما احنا شايفين يا بنات في المكان ده اهو، ببتدي اشتغل على العمود اللي عندي اللي جاي، عمود بلفة 1، بيتكون عندي هنا 3، هاخد سلسلة، هسيب العمود ده وهسيب السلسلة، وفوق العمود اللي لوحده ده هشتغل تاني عمود، سلسلتين، عمود، 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، هاخد سلسلة، هسيب العمود الاول واروح للعمود التاني ابتدي اشتغل فوقيه عمود، السلسلتين بشتغل فوقيهم عمودين، يبقى كده 1 2، غرزة الحشو بشتغل فوقيها عمود، السلسلتين بشتغل عمودين، 1 2، العمود اللي جاي بشتغله عمود، والعمود اللي بعده بتجاهله تماما، يبقى عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7. هاخد سلسلة، هلف الخيط على الابرة، طبعا بسيب العمود وبسيب السلسلة فوق العمود هنا تاني، برجع اكرر عمود، سلسلتين، 1 2، وفي نفس الفراغ عمود، سلسلة، هنسيب هنا تحت عندي عمودين باقيين، بسيب واحد واروح اشتغل 1. طيب وبعد كده وصلت للسلسلتين، زاوية زي اي زاوية، عمودين، سلسلتين، عمودين، يبقى كده 1 2 1 2، سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2. عفوا، بسم الله. نرجع تاني، الجانب هو نفس اللي عملته هنا بكرره هنا، اول عمود بشتغله باخد سلسلة وبرجع اروح اشتغل على العمود ده، عمود، سلسلتين، عمود، وارجع اخد سلسلة اشتغل، اسيب العمود الاول واشتغل العمود ده، وبس سلسلتين فوقيهم عمودين، والحشو فوقيه عمود، وسلسلتين، عمودين، والعمود اللي بعدهم عمود، هسيب العمود الاخير اخد سلسلة واروح اشتغل فوق العمود ده لوحده، عمود، سلسلتين، عمود، هاخد سلسلة، هسيب اول عمود واروح اشتغل اخر عمود، وبعد كده في الزاوية ببتدي اكرر تاني عمودين، سلسلتين، عمودين، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، وبعد كده ارجع لكم تاني نبتدي السطر الجديد مع بعض. السطر الجديد ابتديت بسلسلتين فوق الزاوية، عمود، سلسلتين، عمود، وفي نهاية السطر هشتغل كمان عمود بلفة في نفس الفراغ. هيقابلني من تحت 3 عمود، هبتدي اشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم، 1 2 3. نبتدي ناخد سلسلة واحدة بس، وهروح للسلسلتين اللي هما ما بين العمودين دول واشتغل بوب كورن، سلسلتين بوب كورن، 1 2 3 4
5. نسحب الخيط ونقفل غرزة البوب كورن الفشارة بتاعتنا. بسلسلة وناخد سلسلتين مسافة. نكمل غرزة بوب كورن تانية. 1 2 3 4 5. نقفلها بسلسلة وناخد سلسلة مسافة. هنا فوق الأعمدة ال7 بشتغل زيهم بالظبط أعمدة 7، يعني كل عمود فوقيه عمود. 1 2 3 4 5 6 و7. سلسلة مسافة وهروح تاني أكرر بوب كورن سلسلتين بوب كورن. 1 2 3 4 5 ونقفل غرزة البوب كورن بسلسلة وباخد سلسلتين مسافة وارجع بوب كورن تانية. 1 2 3 4 5 نقفل غرزة البوب كورن بسلسلة وناخد سلسلة مسافة. هيقابلني ال3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم. 1 2 3. الزاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين، وبرجع اكرر في كل خط من الخطوط ال4 بنفس الطريقة وارجع لكم تاني نكمل السطر الاخير مع بعض. ومش هيبقى فاضل معانا او باقي معانا غير طريقة التشبيك. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر. خلاص قفلنا بمنزلقة وكمان ارتفعت سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وفي نهاية السطر بشتغل عمود. هنا بقى في السطر الاخير فوق كل عمود يقابلني ببتدي اشتغل عمود بلفة زي كده. 1 بالاضافة طبعا للاتنين اللي في الزاوية. 2 3 4 5 والعمودين اللي بيكونوا في الجانب ده من الزاوية بيكونوا هنا عندي 7، وفي الجانب ده برضك بيكونوا 7. دول 5 و2 في الزاوية يبقوا 7. طيب في المكان ده هبتدي اخد سلسلتين. هروح فوق السلسلتين اللي تحت ما بين البوب كورن والبوب كورن بعمل غرزة حشو سلسلتين، وهسيب بقى البوب كورن والسلسلة واروح فوق كل عمود يقابلني اشغل عمود بلفة زيه كده. 1 2 3 4 5 6 7. يعني كل مجموعة من الأعمدة سواء اللي عند الزاوية هنا أو اللي في المنتصف أو الزاوية هنا بيكونوا 7 عمود. سلسلتين حشو في منتصف السلسلتين اللي تحت، سلسلتين ونروح نكون كمان 7 عمود فوق 5 منهم اهم. 1 2 3 4 5. طيب فين بقية ال7؟ الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، ده اول عمود منهم رقم 6، تاني عمود منهم هيكون رقم 7. كده عمودين الزاوية اجتمعوا معايا مع العدد ده سلسلتين، وابتدي اشتغل تاني عمودين 1 2 ونكمل على ال5 دول 5 عمود زيهم سلسلتين حشو سلسلتين 7 عمود سلسلتين حشو سلسلتين 7 عمود بما فيهم طبعا عمودين الزاوية. وبالشكل ده بيكون طبعا ده اخر سطر موجود عندي في المربع. طيب بنبتدي بقى نشبك المربعين. انا بكمل السطر الاخير مع نفسي يا بنات، لكن بنبتدي نشبك المربعين مع بعض. ازاي بنشبك؟ بلون مختلف عن المربعات كلها. يعني انا مثلا لو بشغل الوحدات دي كلها زي ما احنا شايفينها بالوان من درجات لون واحد، يعني مثلا السيمون من درجات الاورنج، ممكن نجيب اي لون في منتصفهم بردك افتح او اغمق من اللونين دول، وبنشتغل بيهم المفرش بتاعنا كله. طيب يربط الالوان دي كلها ايه؟ واحد من الالوان اللي بشتغل بيها ممكن تخليه للتشبيك، او لو انت حابه تخلي لون التشبيك مختلف تماما بيكون ابيض اسود اوف وايت اي درجه انت حابه. هبتدي بنشبك على بغرزه الحشو، يعني على وشين الشغل، ظهرين الشغل بيكونوا في الداخل. هاجي هنا عندي اهو ببتدي اقفل عقدة بداية واجيب الزاويتين معايا كده على الابرة حلقة، بنزل من تحت الزاوية دي ومن تحت الزاوية دي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو زي ما احنا شايفين.
شرحت معاكم الطريقة بتاعت غرزة الحشو اكتر من مرة، بس برضك بنحب نكررها طالما هي في موضوع الفيديو بتاعنا، يبقى لازم برضك نشرحها بكل تفاصيلها. التشبيك باستخدام غرزة الحشو انا بستخدم له طريقتين. الطريقة الاولى فهي انك بتنزلي تحت حرف الفي، يعني الضلعين من الغرزة دي، وتحت حرف الفي للغرزة اللي وراك، يعني عندك ضلعين من هنا وضلعين من هنا، وتسحبي الخيط وتخرجي من تحتهم وتشغلي غرزة الحشو. تاني بكرر، بدخل تحت الضلعين من هنا وبدخل تحت الضلعين من هنا، اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. ماشي، نكمل. تحت الضلعين من هنا وتحت الضلعين من هنا ونشغل غرزة حشو. تعالوا نمشي شوية كده، يعني فوق كل غرزتين قصاد بعض انا بشغل غرزة حشو زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده اهو، حشو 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 على كل غرزتين يقابلوني. طب هنا مكان السلسلتين بنزل من السلسلة دي والسلسلة دي بردك حشو هنا، وفوق السلسلة التانية من السلسلتين حشو. فوق غرزة الحشو دي بدخل، والحشو اللي بعدها بردك بدخل فيها واشغل فوق الاتنين حشو. السلسلتين فوقيهم اتنين حشو، واحد اتنين. طيب تعالوا بقى نبتدي نشبك بالطريقة التانية. دي الطريقة الاولى اللي انا ببتدي اشبك بيها الوحدتين مع بعض. هتبصوا تلاقوا ان ايه، انا عندي طبعا الوحدة دي والوحدة دي اهي، وخط المنتصف اللي هو احنا شبكنا بغرزة الحشو فيه. انا شخصيا مش بحب الطريقة دي، الطريقة طبعا الصح والصحيحة، لكن مش بحبها، بحس ان هي بتشد لي الوحدتين كده لفوق. بصوا حتى من الخلف، وهو طبعا ده الخط اللي بيبان معايا في التشبيك من الخلف، لكن انا مش بحب الوحدات تبقى مشدودة معايا كده. طب يعني اعمل ايه يا رندا؟ تعالوا اوريكم الطريقة التانية اللي انا دايما بفضل اشتغل بيها. لما بنيجي نشبك انا عندي ايه، ضلعين اهو. بصوا، حلقة امامية وحلقة خلفية. دي الحلقة الامامية الفرونت لوب، اتمنى بس تكون واضحة كده، واضح تمام. ابتدي، دي الحلقة الامامية الفرونت لوب، مش هشتغل فيها، هاخد الحلقة الخلفية اللي وراها الباك لوب. طيب من الغرزة اللي ورايا هاخد الحلقة الامامية، يعني حلقة خلفية مع امامية هنا، واسيب بقى الخلفية الناحية التانية. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين واشغل غرزة حشو. تاني بكرر، انا معايا ده حرف الفي كام، ماليش علاقة بيه، بسيب الامامية اهي مش بشتغل فيها، بروح للخلفية الباك لوب، واللي قصادها على طول هنا هتكون الامامية، يعني خلفي مع امامي، وبدخل اسحب الخيط واشغل غرزة حشو. خلفي باك لوب مع فرونت لوب وغرزة حشو سنجل كروشيه، وهكذا خلفي مع امامي، يعني الغرزتين اللي قصاد بعض، الحلقتين عفوا اللي قصاد بعض، والحلقتين التانيين واحدة بتكون واقعة هنا وواحدة بتكون واقعة الناحية التانية. خلفي مع امامي، خلفي مع امامي. طيب وصلنا للسلسلتين يا رندا، وده صعب؟ مش صعب ولا حاجة، اهي حلقة خلفية من السلسلة. وطبيعي احنا لما بنيجي نشتغل على السلسلة في اول سطر بيكون عندنا ايه، الحلقات بنشتغل عليها. دي خلفي مع السلسلة الاولى، بتكون باخد الحلقة الامامية حتى لو ضيقة شوية برضك، معلش اجتهدي اهي. خلفي السلسلة اللي بعدها مع الحلقة الامامية من السلسلة اللي وراها، غرزة الحشو برضك حلقة خلفية مع حلقة امامية، وبكمل بالطريقة دي. طيب تعالوا بقى نشوف الفرق بين الطريقتين، وطبعا هيكون واضح في الشكل. الجزء ده اهو، بصوا الشغل مشدود لفوق، يعني الوحدة دي مسحوبة مع الوحدة دي، والاتنين مضمومين كده لفوق. طيب تعالوا في الجزئية بقى دي اللي انا اشتغلتها بالطريقة اللي انا بحبها شخصيا، اعوذ بالله من كلمة انا. الحلقة اللي انا سبتها من هنا اهي، دي الحلقة الامامية اللي انا سبتها، والحلقة الخلفية اللي سبتها من هنا برضك الخط ده، والتشبيك بيكون في الخط اللي ما بين الوحدتين مفيش، دي مش مشدودة، دي مرتاحة ودي مرتاحة زي ما احنا شايفين. وده نتيجة ايه، نتيجة ان انا شبكت على حلقة واحدة من هنا وحلقة واحدة من هنا. فانتوا طبعا قدامكم الطريقتين وهتشتغلوا بيهم وتشوفوا الطريقة دي والطريقة دي. دايما نحاول ان احنا نشتغل بطريقة المحترفين، ما نرضاش بأي طريقة وخلاص، لا نشوف الطريقة اللي تريحنا. بصوا حتى كمان لما هتيجي تفرشي المفرش، صحيح الطريقتين مش واضحين قوي، لكن طبعا بالنسبة للبنات المحترفات هتاخد بالها والله. وكمان البنات المبتدئات، جربي تشتغلي بالطريقة دي وجربي تشتغلي بالطريقة دي وشوفي الطريقة اللي هتريحك فيها. انا شخصيا بحب الشكل دوت، بيكون انسيابي وشيك جدا وسيمبل وجميل وناعم معايا في البصوا، يعني انا الوحدتين مرتاحين غير الجزء اللي فوق تمام.
بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة ونهاية وحدتي النهاردة وطريقة التشبيه. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. وكمان بشكركم على كل التعليقات الجميلة الحلوة اللي بتكتبوها لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.